وبعدين مثلا لما تقولي بانه ما جي ان كونترا مورال افيك لو بوبل، عندي عقد معنوي مع الشعب. لا، انت ما عندكش عقد معنوي مع الشعب، انت عندك عقد مادي مع الاتحاديه. يعني انت موظف. انا في بين سبورتس العقد المعنوي هو اضافي اخلاقي، اما عقدي فهو مادي، خذ وهات، نعطي لهم خدمه يعطوني مقابل ذلك. ما نقولش بانه ما نقدرش نشتغل من دون راتب، لانه اللي عنده عقد معنوي. هل يا سيدي عندك عقد معنوي تقدر تسمح في الراتب تاعك ما دام انه عقد معنوي؟ وبعدين لما تقول عقد معنوي مع الشعب، الشعب لم ينتخب عليك، لم يصوت عليك. الشعب لم يوقع معك العقد، اللي وقع معك العقد هو رئيس اتحاد، هو المسؤول عليك. طبعا هذه ممكن هو لا يقصدها، ولكن غير مقبولة. أنا لما أسمعها أنا لا أقبل أن تقول لي أنت صحفي كرشك خارجة مثلا وأنت ما تعرفش كورة. لا، أنا صحفي مش مطالب بأنه نكون نلعب الكرة جيدا، ولكن مطالب بأن أطرح عليك سؤال فيه الاحترام والأدب اللازمين. طبعا هنا أنا لم أسألك عن ابنك أو ابنتك أو زوجتك أو والدك أو هذه، لا. أنا سألتك عن منتخب وعن كرة وعن لاعبين وعن أرضية ميدان وعن تربص وعن منافس وعن، ما دامت في حدود اللعبة والكرة فيجب أن تقبل، ويمكنك أن ترفض الرد على الأسئلة. أنا الآن لو طرحت لي سؤال من حقي أنني أرفض أن أجيب عليه، قلت لا سيدتي. فهذا ليس قلة أدب ولا قلة احترام ولا أنا أرفض أن